على Express FM. رجعنا من جديد في zone mixte مع ضيفنا اليوم السيد مراد محجوب. كمل الحكاية سي مراد تاع خالد بن يحيى ونبيل معلول. قلت انا وقت حاجة بك ساعة ونص كهو. قال لي خالد وقت انا باش نلعب معك الماتش هذا سي مراد وكهو، اسمع في خاطر كان فما برشا احترام كان ما بيناتنا، معناتها نتكلم معناتها honnêtement. وخالد معناتها كان من الناس اللي كان منضبط ياسر في التمارين معايا، اللي était معناتها d'une correction exceptionnelle، نقول لك بكل صراحة. معلول ما تقول بصراحة زاد شوية في الوحدة. كي انا ما نحملش ال groupe يتكسر، pour moi y a aucune personne. قلت له bon OK، انت ومعلول vous êtes معناتها écartés. voilà c'est tout، معناتها انت تحب تمشي ومعلول جاب المشكلة الكبيرة هذه، هكا هو c'est fini. معناها ضحيت بهم الزوز رغم قيمتهم الفنية. استنى، اي وقت لعبنا الماتش غاديك في غاديك في وقت لعبناه في en altitude في اثيوبيا. في اثيوبيا ربحنا وقتها 2-0، عدينا ماتش معناتها غول، تسمع فيه معناتها vraiment، تسمع فيه. جاني خالد قال لي بعد ما مشى، قال لي والله يا سي مراد نرد l'Espérance تلعب هكا. اقتنع بكلامك. اي فهمتني. معلول à un moment donné وقت خرجوا اثنين كنا continué comme ça. خالد après un certain temps جاني سي مراد عملت، قال لي كان حاجتك بيا سي مراد على تحت ذمتك نمشي. هذا خالد. اي خالد معناتها كان معناتها بعد ما نحيتهم الزوز جاك خالد قال لك معلول معناتها عنده ما رجعلكش بكل. فهمتك. فهمتني. على ذي رجعت خالد ما رجعتش نبيل انت. bien sûr كان معناتها il a demandé des excuses autre chose على الواحد يعملوا علاش ما تحبني ما نرجعوش، خاطر je crois beaucoup en ses qualités techniques. حتى نبيل معلول ملاعب كبير. اي قلت لك je crois beaucoup en ses qualités techniques، c'est un joueur معناتها de très haut niveau bien sûr. معناتها لو كان قدم هو bien معلول كان ما جاش، كان مش ظهره تسمع فيه صارت l'accident اللي جا في ظهره، هو عمل une carrière تاعو خاطر عنده une intelligence tactique qui est très ذكي برشا. اي عنده une intelligence tactique qui est très très poussée، نقول لك بصراحة. فهمتك. هذا كان الخلاف معناتها بيناتهم سبب المشاكل اللي عملوها. هو oui بس tout، عمري ما نعمل، ما عندناش المشاكل، انا ما نحبش المشاكل، ما نحب انا pour moi به الفايدة اسمع فيه un groupe c'est une entité معناتها inséparable. شنو رايك indivisible. في مسيرتهم كمدربين الزوز؟ معناتها ظهر لي معناتها les deux expriment leur caractère. كيفاش؟ Le caractère s'exprime dans les. انا je crois que نمن ياسر بن يحيى qui peut devenir، مش qui peut devenir، il est معناتها un grand entraîneur mais il est معناتها freiné par sa rigidité. معناتها به الفايدة انا في نظري انا اللي معناتها sa rigidité مش مع، ما نظنش مع ياسر مع الجوارات نتاعو، مع الجوارات نتاعو mais surtout مع les dirigeants. فهمت؟ فهمت. ونبيل؟ نبيل c'est le contraire، معناتها sa grande force c'est son expression et sa manière de mettre tout dans sa main، tout le monde dans sa main، ما فيه. واضح. شكون تعتبره انجح كمدرب؟ والله كان النجاح يتقيد بالنتائج. وقت نقول لك معلول il a fait beaucoup plus d'expérience، il a pris des équipes nationales برا، il a pris des وكانت ترى النتائج معناتها خالد كان يلقى des personnes qui s'expriment في الاتجاه نتاعو هو يعمل العجب، je suis convaincu. امن به. نعمل بيه خاطر il est très rigoureux، très trop à principe، فهمتني؟ Mais il faut qu'il mais c'est un garçon qui est très honnête. شكون انجح كلاعب؟ كلاعب خالد il a fait، c'est un des meilleurs libéros sinon le meilleur libéro que la Tunisie a créé. خالد تعتبر؟ Bien sûr، وخالد il est capable de jouer comme libéro، il est capable de jouer comme demi défensif، il est capable de et techniquement il est excellent، تسمع فيه عنده معناتها mais ظهر لي خالد il doit avoir beaucoup plus عنده. ساعات le seul problème qu'il a في اللعب نتاعو، ساعات يوخر الاولاد شويه، يجيبهم ياسر بحذاه، اسمع فيه. من بعد المنتخب وين مشيت؟ ايش عملت؟ مشيت. بعدت شوية ولا إيه؟ مشيت. جيت période بعدت شوية بعد المنتخب على التدريب. لا لا. مشيت الامارات. الامارات. حتى ل 2002. ما وقت مشيت. بعدت على تونس. يا ولدي، انا اللي خرجت دخلت الامارات وعملت، خذيت le premier championnat مع الشارقة وبعد deuxième championnat مع الشباب، j'étais toujours sollicité. اي، بعدت على تونس شويه. بعدت على تونس شويه. اكثر فلوس غادي. والله في تونس عمري ما طلبت الفلوس معناتها، mais c'est vrai وقت نمشي لبرا معناتها je me fais payer معناتها au même titre que ce qu'ils appellent هما les étrangers، تسمع فيا؟ et j'étais un des rares وقتها، في الوقت هذاك un des rares. رجعت لتونس من بوابه ال Club Africain هكا، كلمتك ال Club ولا؟ ليك. 2000 والله 2003 ال Club، انت رجعت 2002، 2003 ال Club مشيت ولا؟ مش هكا؟ لا، مشيت الزرزيس. اه، جرجيس قبل، صحيح. بعد ال Club. لا، زرزيس وقتها بعد الامارات جاتني une période، تسمع فيا، و on m'a demandé، معناتها j'étais contacté par une très grande société معناتها dans معناتها d'événements، معناتها فهمني، يعمل des grands événements، اسمع فيا، وحبت تعمل un événement وقتها تاع ال football، تسمع فيا. وقتها je suis resté presque 7 mois, 8 mois معناتها préparer cet événement avec cette grande société، تسمع فيا. C'était quelque chose d'exceptionnel معناتها، نقول لك بصراحه، وقتها حبينا نحطوا معناتها الامارات وابو ظبي معناتها capitale du football mondial معناتها pendant 3 jours و 4 jours. خذينا دعم كبير ياسر معناتها، كي ما في الاخر la FIFA معناتها في الاخر معناتها وقفت هي الوحده. اي، مع ال Club كانت لك زوز تجارب ما كانوش ناجحين برشا. عليه؟ ما فيهمش برشا القاب، تقريبا فيهم لقب وحيد اللي هو كاس Club. وقت خديت ال Club خديتها ديما معناتها dans une période معناتها basse، très basse، وطلعت وخدت l'équilibre نتاعها ورجعت. تتقيم بالالقاب ولا بالبطوله؟ درجه اقل بالكاس، بطوله افريقيا. ça c'est la facilité. كيفاش؟ ça facilité مثلا يظهر لي un entraîneur il peut avoir لقب كان ما يخليش يعني une empreinte نتاعو معناتها في dans un club. l'empreinte تبقى بالالقاب، هذا اللي قيدوا التاريخ. لا لا لا، هذاك اللي قلت لك c'est la facilité ça، معناتها ça dépend الالقاب، معناتها كان وقت تبدا عندك انت، تسمع فيا، l'objectif اللي معناتها مش tu es à la disposition tout le monde، ما تمشي ال club اللي تلقاه جاهز مش يلعب على هذاك ولا ما تمشيش، ولا عندك حكاية تبدا انت تتبع، alors que moi je pense que j'étais au service des Tunisiens، معناتها عندي قد ناخذ اي حاجه. la seule équipe que je n'aimerais pas، ما نكونش معناتها à l'aise وقت كنت شرانيها، كانت l'Espérance كهو. علاش؟ على خاطر معناتها qu'on le veuille pas، tu es de souche espérantiste، تسمع فيه. في l'Espérance كانت معناتها العائلة كلها كانت espérantiste و et on peut aimer d'une manière معناتها pas normale معناتها le club. وقت خذيت، وقتاش انا بديت نتاقلم وليت نخمم différemment؟ وقت خذيت l'équipe nationale. وقت خذيت l'équipe nationale لقيت، قلت tiens تراج، معناتها فما ملاعبيه، تسمع فيا، qui sont pas de l'Espérance mais qui sont متربين خير ويلعبوا خير ويلعبوا. بديت تقرب. باش نجيك الترجي، خلينا في ال Club شويه. Finale كاس تونس مع ستاد، دخلتوا رابحين الماتش قبل تروح، شنو صار؟ علاش؟ لا لا لا، ما دخلنا معناتها on était totalement hors، انا de toute façon معناتها كي وتعرف وقت تبدا l'entraîneur معناتها hors sujet، تسمع فيا، il a une très grande influence. d'ailleurs من العوامل اللي كنت شنو، انت كنت hors sujet؟ اه oui، hors sujet totalement. تعترف؟ والله hors sujet. علاش؟ hors sujet totalement. قلت لك كان قبل ما اسمه شاتولو، كان قبل هذايا سي حدوش اللي قلت لك عليه، ما كان c'est un Algérien qui était un technicien معناتها algéro، تظهر لي. جزيري فرنساوي هكا؟ مش جزيري فرنساوي، جزيري belge. اي. فيا وقت انا بديت نعمل في ال stage هنا، كان يجيب حتى اولاده من بلجيكا يجوا يحضروا هنا في stage في تونس هنا، تسمع فيا. اي، علاش قلت كنت خارج الموضوع؟ معناتها on a sympathisé ensemble. À un moment donné خذيت ال Club Africain، ولا هما يتبعوا في ال Club Africain، ils analysent le Club Africain، تسمع فيا، ils analysent le jeu du Club Africain. جاني معناتها نهار ال finale، هبط هو و une équipe معناتها pour analyser le match. D'ailleurs il n'est pas resté، رجع. جاني عمل حكايه، قال لي: سي مراد، on est très content، on est en train de vous suivre. Ok, maintenant votre équipe elle joue avec beaucoup d'intelligence, elle a des repères très clairs, nets, on sent le projet, le progrès qu'elle a fait. On est venu pour continuer avec vous. On vous souhaite de remporter cette finale. Et on est venu pour هذا جاني اول الجمعه. اي، شنو صار؟ قلت له merci beaucoup. نهار الجمعة مشى هو وقتها اوتيل نتاع في مستير، تسمع فيه. يلقى غاديك قاعد هو وولاده يستناو في ال finale، تسمع فيه. Bon, il a trouvé, il y avait des dirigeants qui appartenaient à cet hôtel-là في مستير، تسمع فيه. وقتها ما نعرفش كان ظل سي زياد زغل. فهمتني، et ils ont parlé، déjà ils étaient en contact avec وقتها l'entraîneur، وقتها كان turc، تسمع فيا، من غاديك. تسمع فيا، جاني مثل نهار الجمعة وقت سمع بداهم وقعد بحذاهم وعرف وفهم كل شيء، تسمع فيا. جاني هذايا قال لي: سي مراد، معناتها d'ailleurs c'est pas bien ce qu'il a fait، تسمع فيه، فهمتني؟ اي، ايش قال لك؟ راهم هي tiens coup de poignard، راهو الجماعة ils sont en train de faire ça derrière toi، ويعمل هكا وهكا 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 وهكا، وبدا يسمي لي معناتها avec des preuves. معناها السيد هذايا حدوش كشف الاوراق نتاعك الكل، كشفهم للستاد هكا؟ لا، مش كتب هكا، كشف الجماعة اللي قاعدين في مستير، تسمع في اللي اي شيء يعملوا؟ كانوا هما يحربطوا مش يجيبوا l'entraîneur turc هذه ال Club Africain. اه OK. فهمتني؟ فهمتك. ونقول لك بصراحه، معناتها انا كنت عندي ثقة كبيرة ياسر في محسن ارتوغال هكا تركي. اي. كنت عندي ثقة ياسر في les gens، حسيتها ما نعرفش كيف، وهذاك اللي ما قبلتوش من نفسي. ساعات راه تلوم روحك ياسر، علاش نقول لك هذاك يمرضك ساعات. ما قبلتوش قلت لي؟ اللي يقول حسيتها، اللي يقول ضربه بالخنجر جاتك من التالي من وراك، تسمع فيا. اي، دخلت مخك مشوش شنو؟ معناتها من وقتها ما عادش وليت معناتها pas bien du tout، نقول لك بصراحه. فهمت. المشكلة الكبيره، قول يا ولدي معناتها كي معناتها je crois que parce que j'ai vraiment دخلت في الجو نتاع الجمعيه، حسيتها اللي يقول نتاعي ولات فيا، حسيت روحي وقت جاتك الضربة هذيك، اسمع فيا، جاتني اللي يقول c'est pas possible، j'ai perdu pied. نقول لك بصراحه، معناتها ما قبلتش، ما قبلتهاش، اسمع فيا، j'ai pas accepté. D'ailleurs pour la première fois وقت نثبت على روحي، علاش قلت لك انا في عود واحد معناتها كان جيت هذاك انا نراها كضعف مني انا، هذه نراها نقول لك بصراحة كضعف مني، خاطر واحد اخر، تسمع فيا، يحط بلاصتو ولا يعمل هكايا، يحضر الماتش تاعو maximum، يقول اسمع فو، بعد يمشي يخرج يقول لهم au revoir merci. حكيت مع مسؤولين في الحكايه؟ لا، ما حكيتش. الجمله. والله ما حكيتش. جاوني مسؤولين من الغديكه، تسمع فيا، وبعض محبين هما زادوا معناتها دعموا الحكايه، تسمع فيا. قالوا لي c'est ce qui est arrivé، فلان فلان فلان، معناتها j'étais au courant de فهمتك. de tout حتى بعد. خليك تعمل اغلاط في الماتش الحاجة. مش j'étais comme immunisé. تعرف ماكش موجود. اللي يقول ماكش موجود، تعرف immunisé، يقول واحد زرقوا له، حطوا له، عملوا له زريقه نتاع مورفين ولا بتاع واحد هكا، وليت ترى tout de côté. ترى لاعبيه تلعب وحدها وانت سارح هكا. اي، انا راهو من الاول ما كان ترى الماتش كي ال journaliste اي، وانا نتكلم فيه على ال public. À ce point تتاثر معناها؟ اه oui، معناتها شكون تاثر من شكون؟ انت تاثر من شكون؟ العباد اللي تحبهم قراب لك. Voilà، اللي قراب ليك، ما تاثرش من واحد بعيد. صحيح. علاش وقت نقول كان في الترجي ما نجمش تاثر من حاجة قريبه ليك، فيا، فهمتني؟ ما تنجمش تاثر من حاجة معناتها بعيدة عليك، تسمع في ال club اليوم في وضعية صعيبه، مهدد بالنزول. تشوف ال club في درجه ثانية سي مراد؟ لا. Jamais. ماتش تفصل ال Club وال Stade على ال division 2. Moi, je pense que c'est pas possible. C'est pas possible. نقول لك بكل صراحة حتى le visage du football tunisien en général يتغير بطريقة مش ماهيش عاديه. هي مواقع هذا نحكيو فيه اليوم. ماتش يفصل زوز فرق على الثانية، وفي ماتش تعرف انت مدرب كل شيء ممكن في ماتش في 90 دقيقة. C'est vrai، ما تجي نشوفها كيما اللي تتكلم فيها، اما انا ما نظنش اللي تجم، خاطر نقول لك عليها فما برشا حاجات اللي ما تنجمش تصير حتى وقعت. اللي هي شنو الحاجه؟ نقول لك علاش. الغالب وصلنا للساعات quelques comportements تسمع فيا. هو علاش الكورة ما تقول لي ارجع نقول لك عليها، خاطر الكورة elle a perdu son éthique، ما عادش عندها ك l'éthique نتاعها، ما عادش عندها هك les valeurs نتاع. شنو تحب تقول؟ شنو تحب نقول معناتها معايا لا فما حتى شيء، الباربو هو اللي يعمل حتى شيء، كل يعمل كل شيء. ال Club باربو مش باش تطيح معناها. لا هذا كان ال Club تولي تحب باربو حتى حد مش يشدها، هاني نقول لك بصراحة نكذب عليك كان تحب هكا. شكون قال لك ال Club باربو؟ ما قالكش ال Club باربو، قلت لك معناتها par exemple انا سمعت dernièrement à un moment donné وقت ال CAB عملت 2-0 مع l'Espérance، ما في j'étais un peu étonné وقلت c'est pas possible qu'une grande équipe comme l'Espérance ne respecte pas الوحدة كي. وبعد سمعت ما احترمتش الترجي تعتبرها. سمعت لا بعد سمعت حاجات ما فيا اللي ماهمش عاديين بكل. مثلا معناتها الناس مهدين، معناتها ما نعرفش كان قالوا لي صحيح ولا لا، مهدين كان ما ياخذوش الماتش معناتها حتى حد ما يرجع ولا avec des choses. l'Espérance تلعب ال Coupe d'Afrique. تعتبرها truqué résultat نتاع l'Espérance في ال CAB. انا خويا نقول لك بكل صراحة ما نعرفش، انا عندي حاجة ما نجمش نعمل حاجه، ما نظنش انا كان l'Espérance معناتها تحب ال Club Africain معناتها par exemple تهبط. لا يحب. لا ما نظنش. لا يحب. والله ما نظنش. كيفاش؟ نقول لك عليه هذاك ما تكلمنيش على les fanatiques، ما نظنش. نقول لك علاش ما نظنش، على خاطر معناتها وقت تخرج توفى من الوحدة هذه c'est vrai يضحكوا على بعضهم، يتمنكوا على بعضهم، يعملوا على بعضهم. وما عادش ما عادوش ما عاودوش. اما في الصحيح تسمع فيا ما نظنش يساعد l'Espérance ال Club Africain تهبط division. نعتذر العباد تسمع فينا خاصة في الجنوب، ماذا بينا ما نعاودوهاش سي مراد الكلمه. عليه؟ اي ما تقالش في الجنوب خاطر. ما نظنش، انا نقول لك عليه معناتها. لا فما bon نتعدى. علاش قلت على الجنوب؟ كلمت حاجة في اي لا تو بعد في hors antenne نقول لك شنو هي الكلمه، ما تقاش مش كيف كيف، تو بعد نحكيو به. Donc تتوقع ال Club معناتها باش تربح بالطرق الكل هكا؟ كان تحب معناتها تنجم تربح بالطرق الكل. شكون الاقرب للنزول اليوم؟ فما قروان يظهر لي معناتها فما قروان officiel هذيك. ما فما حتى واحدة باش تطيح. كيفاش؟ خاطر تولي 16. هذا معلومات ولا تخمينات؟ هذا خاطر انا ما حل واحد اخر تنجم تصير تدخل في الوحدة هذه مش علاش؟ Pour sauver l'équipe، خاطر معناتها y a eu beaucoup d'erreurs qui ont été faites dans ce calendrier، تسمع فيه énormément d'erreurs هما اللي وصلوا الشيء هذا اللي نحن عايشينه تو، تسمع فيا؟ فهمتني؟ ويظهر لي معناتها la seule solution pour واحد يخرج son épingle du jeu، تسمع فيا، c'est rendre معناتها une واحدة كي 16. والثاني حاجه، تسمع فيا، ويظهر لي tous les clubs seront d'accord. وثاني حاجة انا في نظري انا، تسمع فيا، وثاني حاجة انا في الرا، تسمع فيا، اللي اي الرا اللي معناتها on ne peut pas se permettre. اي تفضل سي. خاطر نتكلم ما نعرفش. اي message نسمع فيك. مثلا انا يظهر لي ما حل واحد اخر مش ينجم ينجح la fin du championnat نتاعنا هذه. وحاجه واحدة اخرى معناتها وقت تلعب 16 نادي معناتها كي تظهر بحاجة صريحه وخوي معناتها الكورة ماهيش مشدودة على rien que les grands clubs، الاربع كلوبات اللي موجودين، تسمع في مش موجودة على هذوك. يلزم الاخرين سيدي يتغذاو كوره. وقت تعطيهم انت 30 ماتش في العام، تسمع فيه، c'est le minimum pour qu'un club ينجم معناتها يطلع معناتها يطلع له المستوى نتاعو. فهمت. نحكيو على تجربه الترجي بعد ال Club. مشيت للترجي 2005، كانت في الترجي هكا ولا؟ اي. من الماتشات اللي يبقاو في البال ماتش انمبا. مع انمبا مع ال Espérance. ما عملش انمبا، عملت انمبا مع l'Étoile. انمبا مع الترجي وقتها مع عزيز زهير ولا؟ لا لا، الزمالك. الزمالك هذاك، ونهائي الكاس مع CSS جاي بعد ما خرجت انت هذاك زاد كيف كيف ولا؟ نهائي شنو؟ بعد ما خرجت من ال CSS. bon اي بعد شنو بعد ما خرجت من ال CSS؟ نهائي الكاس. bon قلت في اي هذاك معناتها اي. قلت في تصريح سابق ليك خلاف بين شيبوب والتلمساني نحاك من الترجي. ما نحانيش. هذا اللي قلته انت. لا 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 لا، قلت معناتها بالكش انا عندي حاجة تسمع فيه. c'est vrai، سي سليم كان قبل معناتها يحب à tout prix ينحي تلمساني، تسمع فيه من خير حطيته تلمساني. تلمساني c'est un joueur، un ancien joueur، c'est quelqu'un de hautement responsable، تسمع فيه، فهمتني. حاجة ثانية معناتها كي عمره ما قلقني معناتها وقت كان معايا في معناتها في الوحدة كي. وحاجه واحدة اخرى، انا عندي des prérogatives معروفين كما قلت، كان عمري ما نعدي les prérogatives نتاعي. ما تجيش انت تستعملني انا مش تقول لي نحي فلان ولا نحي فلان ولا نعمل فلان. شكون يستعملك؟ مازال كي قلت انت تو سي سليم يحب ينحي وقت زياد. زياد كيفاش حب يستعملك؟ يلزم ينحي زياد. كيفاش حب يستعملك؟ يلزمك تقول انت زياد ما يساعدنيش. فهمتك. انا ما زياد c'est quelqu'un que j'aime beaucoup، c'est هو خرج من الترجي وقت. اي وقتها، وقتاش وقت خرج عمل démission زياد، تسمع فيا؟ نحكي سليم خرج من الترجي وقتها. اي وقت مش في الترجي سليم. وقت خرج زياد، تسمع فيا، من l'Espérance، تسمع فيا، وقتها سليم بعث لي quelqu'un، il m'avait dit maintenant tu peux travailler، tu peux prendre ton قلت وقتها انا جيت للسي ما قلت vous m'avez fait un très mauvais départ، تسمع فيا، je ne veux pas ما continuer، خاطر انا ما نجمش نخدم في جو هكا. يقول لك بصراحة على غالب كيفاش j'étais toujours معناتها un homme à principes. طلبت انت تخرج؟ bien sûr، اي وقتها حتى سي زهير عمل لي تليفون، قال لي قل لي تو ترجع ولا لا؟ قلت له لا، ما وقتها جاب خالد، تسمع فيه، قلت له je préfère. اي يقول قايل علاش حب ينحي زياد؟ d'ailleurs وقت خالد il a été جاء، تسمع فيا، انا j'étais avec خالد، avec les joueurs، وقت اللي était intronisé j'étais avec lui، تسمع فيا. علاش حب ينحي زياد سليم؟ والله عمري ما ندخل في المشاكل اللي ما تهمنيش، بالله العظيم نقول لك بصراحه. كلمة قال قول زياد ما يساعدنيش. ماش هو يحب زي وقت مش par l'intermédiaire d'une autre personne. بعث لك قال قول هكا وهكا اللي دار العزيز زهير. هو معناتها انا جيت وقلت له ومشيت حتى الحمامات، قلت له يا سي سليم راهو on peut arriver à faire une très bonne équipe، on راهو quelque chose qui va naître، qui va être معناتها très positif معناتها كي. قال لي جوي بربي وقف علينا هالوحده كي معناتها 10 مرات نكلموا هكا. وقف علينا شنو؟ هل الوحود خاطر تعرف وقت العرك ما بين les grands responsables توصل راهي فيسع فيسع، راهو الكره ماهيش الكره، راهي c'est des pieds، تسمع فيا، mais en même temps c'est un mental، c'est des choses. مثلا lorsque الجو يبدا مش باهي في équipe عمرها كيما تمشي راه، même si t'as les plus grands joueurs. كان عنده ايد اكثر في اكثر من نادي سليم شيبوب قبل، هذا اللي قلته انت؟ والله ما سمعت. كان عنده ايد في كل نادي. سليم معناتها نقول لك بصراحة il a fait beaucoup pour le football tunisien avec quelques petits dérapages اللي ساعات ils étaient un peu. مثلا شنو هما les dérapages؟ معناتها c'était le patron du football، كنا نحبوا ولا ما نحبوش، معناتها من الترجي، من l'équipe nationale، الواحد كي c'était lui le patron، mais c'est-à-dire c'est grâce à lui aussi اللي تغيرت برشا حاجات في الكوره. شنو هما les dérapages؟ قلت لي صاروا dérapages، شنو مثلا حاجات كنت شاهد عليهم انت؟ مثلا معناتها je pense انا qu'il était présent معناتها en équipe nationale، c'était même un décideur malgré الوحدة كي comme il était معناتها aussi décideur dans son équipe، et puis il était très ouvert معناتها à tout sportif qui étaient كي يجيو حتى من برا، تسمع فيه، حتى في المنتخب كان. Ah c'est sûr، c'est certain. شكري الواعر قال مراد محجوب اهم مدرب عرفته تونس. علاقتك خاصة بشكري الواعر؟ والله شكري، معناتها je le remercie beaucoup. معناتها و moi انا كيما قلت لك، معناتها راهو المشكلة نتاعي كيما السيد يقول لي شكري، قال لي سي مراد انت طيب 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 وتعطي معناتها الناس تاكل في بلاصتك، فهمتني؟ c'est vrai، معناتها انا معناتها je تعتبر نفسك اهم مدرب عرفته تونس كما قال شكري؟ انا ما نجمش نحكم على روحي، فما الاخرين يحكموا عليا. انا ما la seule chose que je peux dire، وقت راه حب الناس ليا، معناتها فين نمشي، تسمع فيا، من نجم نقول لك من الشمال الجنوب، تسمع فيا. في مقابله سليم نحالك شكري وانت قلت له ليه. هي. صحيح هذا؟ هي c'est vrai. علاش قال لك نحي من stage؟ لا، هو ما قاليش نحي، هو تنحى من علاش؟ والله ما نعرف، معناتها y a des questions qui vaut معناتها qui doivent être posées à l'intéressé lui-même، تسمع في. سليم ما كانش à un moment donné، je pense شكري، je pense qu'il avait une forte tête، تسمع في، il avait عنده son caractère، تسمع في. d'ailleurs un gardien sans caractère معناتها Bien sûr. il ne va pas. Je crois que c'est la grande différence qui a fait معناتها que شكري معناتها est devenu un élément معناتها incontournable معناتها في l'équipe nationale، في الوحدة هي، تسمع فيه. هو sa grande sa forte personnalité، تسمع فيه. وانا j'aime bien les gens qui ont معناتها cette personnalité mais qui sont droits. باش نحكيو على تجربه بعد في ال CSS واكيد نهائي دوري ابطال افريقيا ضد الاهلي، لكن الاخبار مع صفيه وبعد راجعين.